من منكم شاهد مباراة ستراسبورغ وللفرنسي الليلة؟ بوعدي style خاص، بوسكيت style ديال مودريتش، كروس. السيد كيلعب ب costume و cravate وورقة وستيلو، ما كيلعبش برجلو، انيق السيد خاتر، اللهم بارك وزيد في ذلك. كذلك هذا اللاعب سمير امرابط، قتال مقاتل، كيحرق الثيران، عنده واحد الروح وواحد القتالية داخل الملعب، اللهم بارك. تخيل معايا لعب 60 دقيقة، ساعد الفريق ديالو في تسجيل 3 ديال الاهداف، وكان عنده دور كبير، مقاتل. محتاجين هذا ال profil هذا، وكذلك هذا ال profil هذا مع العيناوي غادي تولي واحد التنافسية كبيرة في وسط الميدان ديال المنتخب المغربي، غادي نحكموا بهم افريقيا والعالم. تذكر معايا نهار غادي يكونوا جاهزين هاد الجوج هادو في وسط ميدان المنتخب المغربي، غادي نحكموا افريقيا وغادي نحكموا حتى العالم ان شاء الله، وغادي تولي واحد التنافسية كبيرة. الصيباري ولا الخنوس الا ما اجتهدوش غادي تمشي لهم البلاصة، وهي ماشية ماشية بطبيعة الحال، خاصهم يخدموا، غادي يكونوا بدائل لهاد الخصمان هادو. شيء خرافي. فنتمنوا لهم التوفيق بطبيعة الحال، وكنتمنى انهم يكونوا متواجدين في المنتخب المغربي في القريب العاجل. شنو رايكم؟ شكون شاف المباراة وشكون شاف المستوى ديال سمير امرابط وكذلك الاخ بوعدي؟